على صدرك، الا نيج نسوان اخوتك على صدرك، الا نيج عشيرتك على صدرك. هذا شنو؟ الساعة يروح يجي. هلا. تخبرت اليوم؟ صار لي يومين ما فاتحة. يلا هسه تجي تسوي؟ شو نسوي؟ جيبي ناس بدون ما نغلط عليهم، بس نحشش عليهم وبأدب يعني. ايه بحكي. يلا. بس انت ليش هيك مهاجر؟ يعني انت يعني سؤال، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني احس شو تحسي؟ السلالات تتطشر، يعني السلالة كاملة. متطشرة السلالة قبل 4 سنين. قول والله، يعني بس قابلية قدرة يعني. شنو القابلية؟ شوف شوف شوف، اقول لك انا انسانة ما اسب، حلو، بس هاك هاي نعالها، هاك نعال مريم، هاك تحلق حلق امك. عارب مريم، عارب مريم، شوف هاي العال مرتك، لا ايش قد ساقطه مرتك، اذا هيك العال عندها ايش قد ساقطه لعد مرتك. عارب مريم، عارب امك، عارب رحم امك، عارب نسوان اخوتك، عارب شيخ عشيرتك. طلع وجهك ابن الزمالة، طلع وجهك ابن الساقطه، طلع وجهك، طلع وجهك. عارب مريم، عارب نسوان اخوتك. تيجي تقول هذه سلالة. يعطيك العافية مهاجر. اقول لك مهاجر، يعني هذا التفنن من وين تعلمته؟ والله تعلمت منها، والله انا مو اخلاقي هيك. اي والله، تدري والله. يعني انا حتى صار لي قد بالتيك توك، شوف بحياتي الواقعية يعني ويا اهلي الحمد لله وشكر ما عندنا احد يسب، يعني احنا اذا واحد قلت له يعني محشوم محشوم اكل تبن، عندنا اوه يعني انت مسوي جريمة. دخلت يعني التيك توك شوي صار في تطور بال level، عرفت؟ بس لهذا مستوى. لا يعني هذا ال version ما مر علي. هسه انت من راح تخاويني راح تتعلمين. لا لا، الله لا يقول، بسم الله عليك، فال الله ولا فالك، لا فالك ما قبلني. يعني انت رجال عادي، بس يعني انا حرمه لا. لا لا لا، عم بقول لك يعني انت راح تخاويني راح تشوفين وتسمعين. لا انا بسرعة احط رجلي واطفر البلد بالقانون، ما لنا خلق، ما نحب المشاكل. جيبي وطفري. احنا ما علينا صراحة، يعني انا اسمع بس انا ما احب ادخل عمري بش اسمه. اي يلا شوفي شوف. هاك شوي شوي على التليفون راح يتكسر احمد، وانت عزيزي غالي. اصبر. يا بربر، ترى على فكرة، ترى هذا مهاجر يخاف مني خوف الملابس. اوف معقولة؟ شفتي هذا مهاجر، انا اذكر يوم كان يقلد كلب تحت بث صفاء كرادة. منو هذا صفاء كرادة؟ هو هذا مهاجر، اقسم بالله انه قلد ورب الكعبة. بربر عمري كذبت عليك؟ ممكن عمري كذبت عليك. هذا المخلوق، هذا المخلوق. وقت نكت مرتك. شوفي شفتي خلك من القذف. قلها قلها قلها. شوف الضربة اللي تحت. قلها ايش وقت نكت مرتك؟ قل للعالم ما كنت تحكي ويا مرتك، انا وياك نتفق، انا وياك نتفق، ما كنت تحكي ويا مرتك اخ الكعبة. هسه صاير شريف، عيرب مرتك، عيرب اختك، عيرب عشيرتك، فن على ابوك، لابو كبيرك، لابو عيرب امك. لا يا وردي ما عندي قاعدة بالتليفون. مهاجر والله ارد فلوس، ارد العب، انتم قضيتوها كل جيبي ناس، جيبي ناس نلعب وياهم. يلا جيبي ناس محترمين. بس والله بشرفك بدون سب، والله العظيم صدق، والله العظيم ترى ما اقدر، انا ما اتحمل. يلا خلاص هاي بعد، يلا okay نلعب. كفو منكم 1 مليون بس.